ياي السلام عليكم. من بالي بلي ما قلتش بلاصة جديدة نعاودو نفلوغيو puisque باغيكم نتوما الخطرة الجاية تبعثوها لي في les messages، ما باليش باش انايا نديرها في البداية تاع ال vlog الجايين، فهمتوا؟ صح. المهم خوتي كنا رايحين ل Alger normalement نروحوا ال meet-up ومن فما بعد نروحوا ندوروا شوية في Alger ونزيدو ممكن بحر، ممكن ماشي sûr ممكن. المهم دوكا راهي 9:30 وال car normalement ماشي 12. نروح انا وديدو وواحد صاحبي اسمه اكرم، نروحوا دوكا لديدو، نروح الساعة لاكرم ومن بعد لديدو ونتلاقاو. Peace. يا خوتي رانا في قهوة، مش قهوة، كل قهوة مخلطة بالماكلة ما فهمناش. المهم دوكا حنا نفطرو، هي 4 تاع الصباح، لا 4 تاع الصباح أو يضحك. المهم خوتي دوكا برك خرج الشمس والضوء ومن بعد تحرك. يا خوتي دوكا رانا رايحين لساحة الشهداء، راهي 5:30. هاوليكم ديدو حتى هو يفلوغي، ديدو هاو ديدو ثاني يفلوغي ونتلاقاو في ساحة الشهداء. يا خوتي وصلنا لساحة الشهداء وشو الحالة، ما كان حتى واحد مخ. هاوليكم بلاصة مخ، فورانا قدام البحر، ليكم البحر. توحشتو اقسم بالله خوتي توحشتو، ومقام الشهيد وراه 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 ما باليش اذا راكم تشوفوا فيه، mais راهو عالي شوية. ها اصبر شو هنا، بابا هنا. المهم غادي ندير لكم شوية cinématique. 3 2 1. What we do here is go back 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 back. يا خوتي رانا نلعبوا. يا خوتي شوفوا رانا في واحد البلاصة كيف راكم. خوتي رانا في البحر، ومنا الصطاد، عندنا الصطاد، عندنا الصطاد، ومنا الياس، ومنا اللعب. يا خوتي رانا قدام البحر وراني نعيط قاعد ما عنديش مايك وما تسمعونيش، ولكن خوتي البحر مخ باغي نعوم ولكن سلم السوق. سباباتو والله ما بارد، والله ما بارد خوتي ترى بيت. هاوليكم خوتي ديدو ال psychopathe راهو يفلوقي. يا خوتي دوكا رانا في البلاصة اللي تاع الحصانات ومنا. يا خوتي شو البلاصة هذه؟ او ديدو ثانية ويفلوقي. شوفوا منا الماء، بس هادشي نزيد نطلع لكم بيا. ليكم خوتي منا الماء ها هو، ومنا الحصانات ومنا الاولاد. المهم خوتي رانا مازلنا ندورو 6 تاع الصباح. شو بلاصة هنايا مخ ميديتين بصح قتلتنا. خوتي عليكم، وكيما عم بالكم بلي راهي ممنوع التصوير، رانا نصورو، رانا نريسكيو على جالكم bien sûr. ما لازم توصلوا الفيديو على قدا 6000 j'aime، يا 6000 j'aime. يا خوتي كان نلعبوا في الاقتصاد. خويا يا ربي تحت الماء، يا ربي وطيح، يا ربي ويطيح، قولوا امين امين. وجا البوليسي. راني طلعت، راني طلعت ديدو. اهبط راه. ما هبطش. خواف. طاح طاح طاح. باركور زعما. رانا في واحد الصطاد اسمه ماتيكو صغير هكا. راح نديرو شوية cinématique من puisque الحيط مليح، ومنا شو ثانية هذيك اللي من هي الفوق نديرو شوية cinématique ونديرو اغنية تاع الزادكا، الزادكا في القلب les vrais. المهم خاوتي 3 2 1، اليوم قلت لكم بهذه 3 2. المهم نبداو. Un jour. نروح وما نوليش. يما يما نموت ولا هنا الناس. يما كان نسمع عبرتهم ندير حاجة ماشي سامع عبرتهم. قولوا ليما ما تبكيش ما صار اني حاصل فيها. يا خوتي اذا عجبكم هذا الجزء الصغير من ال track تاع الزاد الاخر، لازم توصلوا هذا فيديو مليون vues و100,000 j'aime باش نطلق الكليب. وعن بالي ما تقدروش، c'est pour ça ما كملتش يا بعد الكليب اللي كنت نتورني صامته بزاف والله ما نزيد. كملوا ال vlog كملوا. يا خوتي انا وصلنا la Grande Poste هاي ليكم، ودوكا رانا في واحد البلاصة تاع يبيعوا النباتات ومنها الورد كما راكم تشوفوا. دوكا نروحوا لكاش قهوة ناكلوا ونشرب. ايوا خوتي انا راح نقعدوا في هذه البلاصة قدام la Grande Poste. عينا وين نروحوا ومازال الحال هذا وين قدا راهي؟ 9 اي 9 وال meet-up يبدا على 1. مازال انا قاعدين هنا او ديدو واكرم رقداه. يا خوتي ديدو راهو مع ال caniche. لا غير مضرب بيا الروشش. ليكم خاوتي ال caniche، والله خاوتي jamais شفت caniche كيما هكا قبيح والله jamais. يا خاوتي فكرنا في ال restaurant جا ناصر، هاو ليكم ناصر جا ناصر وحبيبنا وهاو الولاد زعما يدومونديو. المهم خاوتي نتغداو ونشوفو واش غتجي. الحامة. يا خوتي رانا هبطنا في حديقة التشارك puisque الحامة بعيدة. يا خوتي انا وصلنا ال meet-up ومقام الشهيد، وميرسي بزاف puisque من الدخلة وانتوما تجيوني والله ça fait plaisir. merci ليكم بزاف ودوكا ندخلوا لداخل. Got you. I got you. يا خوتي المهم دوكا في restaurant ولا puisque جاوني بزاف وميرسي ليكم بزاف و désolé اللي ما لحتوش في ال vlog. يا خوتي كيما راكم تشوفوا تبدلت ال qualité puisque بدلت الكاميرا، راني ب Hero 3 Plus هذيك ال Hero ال GoPro puisque الاخرى طاحت la charge وتعبات ال carte mémoire تسمى راح تبدل شوية qualité. يا خوتي من قبل وانا نهضر مع ناصر ونسيت ما قلتلكمش بلي لازم تابونيو في la chaîne YouTube تاعو تحت في ال description وفي الاخر تاع la chaîne puisque عنده فيديوهات مخ صح نبربشها لك. يا خوتي دابا خرجنا من ال meet-up ومازالوا للدرك اخرين يجيوني. ميرسي بزاف ليكم او ليكم ديدو قولوا كلمة. تقتلونا. كلمة. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. ياو خاوتي وصلنا لسان تيفي ورانا مروحين. ياكم السان تيفي. ياو خاوتي انا دخلنا للسان تيفي، شرينا البي قالوا لنا داخل باش نشري برك يرجعوا، نسينا قراعين ما باردين. نروحو الكار يمشي على 5:30، الكار على 5:15، وصلت ربع ساعة ويمشي، وهذا ما كان. يا خوتي انا دخلنا الكار، انا راح نديماريو ونتلاقاكم ان شاء الله كي نوصل باتنا. Peace. يا خوتي هذا وين وصلت، راني ميت بالفشلة. داري الساعة راهي 12:30، غدوة نوندريني. وخوتي تصبحوا على خير، غدوة ان شاء الله نتلاقاو باش نزيد نهضر معاكم بيها. Peace. Et c'est bon خوتي، et c'est bon خاوتي، لحقنا la fin تاع la vidéo. J'espère تكون عجبتكم. اذا عجبتكم ما تنساوش تخليونا j'aime، وصلوا ل 6000 j'aime. باغي نقول لكم بلي ما تنساوش تفيزيتيو description، puisque فيها ال vlog تاع ديدو، puisque صور حوايج انا ما صورتهمش، و la chaîne تاع ناصر اللي قلت لكم عليه. وميرسي لكم بزاف اللي جاو ال meet-up، و désolé ما قدرتش نلعب في ال meet-up puisque كنتو بزاف. ما بقى انا نقول لكم ما تنساوش تابونيو وتبارطاجيو وتهلاو في رواحكم. Peace. Un jour نروحو ما نولاش، يما يما نموت ورانا الناس، يما كان نسمع عبرتهم ندير حاجة ماشي سامع بربهم، قولوا اليما ما تبكي.